السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل الكود ديالنا ديال لي ماتريس. وصلنا للبارتي الثانية. هذا هو الفيديو الثاني بالنسبة لي ماتريس على القناة ديالنا في اليوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو لو اوبيراسيون سور لو ماتريس. الحصة الفايتة شفنا لا ديفينيسيون، شفنا بعض المصطلحات، دونك بقانا مصطلح واحد ثم ندخلو في الاوبيراسيون سور لو ماتريس. غنبداو بلا ماتريس تريونغولير. لا ماتريس تريونغولير فوقاش كنقولوا ان عندنا واحد الماتريس تريونغولير كاينين جوج حالات. كاين لو ماتريس تريونغولير سوبيريور او لو ماتريس تريونغولير انفيريور سي سامبلومون. عندنا ا بارتي ا ام، يعني حيت كنكتبوا هذه الكتابه هذا لونسومبل دو ماتريس، يعني ان ا اي اون ماتريس. سي تري بيان. هادشي شرحناه في الحصه الفايته. اللي ما شافش الحصه الفايته يمشي يشوفها باش يضبط المسائل ديالو. ا اي اون ماتريس triangulaire supérieur si seulement si A et J égale 0. يعني عندنا لا ماتريس نول، ولكن في واحد الحالة إلا كانت I كبر من J. فين ما كانت I كبر من J دونك هاد لا كونفيسيون خاصو يكون زيرو، ماشي كلشي كيكون زيرو. اكزومبل باش نفهمو مزيان، A نبسطو شوية نديرو غير 2 فوا 2، يعني كتعطينا A واحد واحد. دونك هذا كيتسمى لا لين، يعني غادي يبقى لنا واحد، هادو كيتسموا لو كولون. لو كولون الثاني سي بيان، هذا لا لين جوج لو كولون اش الاول، هذا لا لين جوج لو كولون اش جوج. سي تري بيان. كما كنلاحظوا ان هاد لو ماتريس فوقاش غنسميوها سوبيريور سي سولمون سي اي كبر من جي كيعطينا زيرو. فين كاينه اي؟ ها اي هي جوج، جي هي واحد. شكون اللي كبيره؟ كبيره اي، يعني في هذه الحاله خاصها تساوي لنا زيرو. سي بيان. هنا اش عندنا؟ اي كتساوي جي، دونك ما نديرو لها والو. اي كتساوي جي ما نديرو لها والو. هنا اي عندها واحد، هنا جي عندها جوج، يعني اي هنايا مالها صغيره على جي، دونك هنايا ما كاينش لوكا. دونك هاد لا ماتريس غتسمى لنا لا ماتريس تريونغولي سوبيريور، لان عندها الصفر هنا. غنعطيو اكزومبل عددي بحال هكا. دونك هنايا 5 6 7 8 9 3 1 2 5 اكزومبل. فوقاش هادي نقولوا انها تريونغل سوبيريور؟ الا كان هادو عطاونا هادي عباره على واحد تريونغل كيعطينا الصفرات هنا صافي. الا جينا نمثلوهم واحد واحد غتلقى هنايا ان اي كبر من جي في هاد ثلاثه د الحالات، داكشي علاش درنا لهم صفر. اما في هاد الحاله هادي هنايا كيكون اي ايكال جي، وهنايا عاوتاني العكس كيكون جي هو اللي كبير الفوق صافي. سي سامبلومون لا تريونغل سوبيريور شرحناها. لا تريونغل انفيريور سي سامبلومون هي واحد جوج واحد، كتبوا هكا جوج واحد. لو انفيريور العكس، يعني جي كتساوي زيرو، يعني هذه هي كتساوي لنا زيرو. علاش؟ لان هنا عطاتنا اي كتساوي واحد وجي كتساوي جوج، جوج كبر من اي، يعني جي كبر من اي. دونك هذه كتسمى تريونغل انفيريور لان عندها الصفر الفوق. حتى هذه انفيريور، دونك غادي يكونوا الصفرات هنايا صفر صفر صفر، وهنا اعداد واحد جوج ثلاثة اكزومبل. دونك الا كان عندنا الصفر هنايا كتسمى تريونغل سي بي انفيريور. سي بيان. علاش؟ لان هنايا في هذه الحاله الا جينا نشوفوا غادي نلقاو ان جي كبر من اي، جي كبر من اي، جي كبر من اي. وفي هذه الحاله كنلقاو ان جي ايكال اي، وهنا العكس اي كبر من جي. دونك هنايا قلنا حنا انفيريور، دونك يعني ان في الحاله فاش كيكون جي كبر من اي كيكون عندنا الزيرويات. دونك هذه هي اللي كتسمى تريونغل. غنمحيو هادشي ونكملوا الكور ديالنا. دونك هادشي بسيط. نشوفوا دابا لو اوبيراسيون سور لو ماتريس. غنبداو باول حاجه لا مولتيبليكاسيون دو ان ماتريس بار ان سكالير، يعني نضربوا واحد سكالير في واحد الماتريس. كيفاش غنحسبوها؟ هنا ما عندناش شروط، ما كاينش شروط، يعني اي سكالير نقدروا نضربوه في اي ماتريس، ما عندناش المشكل. كتساوي لنا ا اي جي appartient à M, donc هذا l'ensemble de matrices. يعني أن A est une matrice. La coefficient ديالها هي A et J, c'est bien. Lambda appartient à R، يعني أنها nombre réel، يعني كنتزامن ل R، هو لو سكالير اللي عندنا. يعني لامدا في A هي لامدا في A et J، هي كندخلوها في لامدا كندخلوها في لا كونفيسيون، كنضربوها في توت لو كونفيسيون. سي سامبلومون تعريف ديال لو مولتيبليكاسيون دو ان ماتريس بار ان سكالير، سي كنضربو
لا سكالير، يعني داك لامدا كنضربوه في توت لي كونفيسيون اللي عندنا في لي ماتريس. اكزومبل، دابا عندنا ا كتساوي لنا لي تبسيط نديرو واحد واحد واحد، جوج واحد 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 صفر. اكزومبل غير باش نبسطو. الوغ حنايا بغينا نضربوها في خمسة، سكالير خمسة، خمسة ا. اشنو كنديرو؟ هاد خمسة كنضربوه في توت لي كونفيسيون، خمسة في واحد خمسة، خمسة في واحد خمسة، خمسة في واحد خمسة، خمسة في جوج عشرة، خمسة في واحد خمسة، خمسة في واحد خمسة، خمسة في واحد خمسة، خمسة في واحد خمسة، خمسة في صفر صفر. دونك سي سامبلومون شي حاجة بسيطة بزاف. دونك ما كيكونوش عندنا شي شروط اللي لازم اننا نعرفوهم باش اننا نضربوا واحد سكالير في واحد لي ماتريس، ما عندناش. دونك اي سكالير كتضربو في اي ماتريس ما كاينش المشكل. دابا نشوفوا لا سوم دو ماتريس. هنا كاين الشرط، شرط مهم باش اننا نجمعوا دو ماتريس، خاصو يكون ا اي بي ابارتيان ا لا ميم اونسومبل دو ماتريس. اشنو كنعنيو بهادشي؟ هادشي شرحناه في الحصه الفايته، يعني ان ا لا ماتريس ا و لا ماتريس بي كينتميو لام ان بي، يعني عندهم نفس ان وعندهم نفس بي، يعني عندهم نفس اليوتيوب. هاكاك يعني نفس تيوب. سي تري بيان. اكزومبل، يعني الا جينا ا ها هي ا بلس بي كتساوي ا اي بلس بي اي جي كتساوي لنا سي، سي اي جي. صافي، شكون هي سي اي جي؟ هي لا سوم ديال لي كونفيسيون اللي عندنا. صافي، كنجمعو لو سوم دي كونفيسيون اللي عندنا. صافي، ولكن لا ميم شوز، حيت كتكون اي كتساوي اي و جي كتساوي جي، ديال بي و ديال ا كيكونوا متساويين. اكزومبل، هانتوما ا عندها الاحداثيات واحد جوج خمسة ستة، ياكو بي عندها الاحداثيات اكزومبل واحد جوج. نديرو شي ارقام صغار باش نزربيو. ا زائد بي، اول حاجه خاصنا نتحققوا من الشروط. شكون هما؟ شحال عندها هادي من لين؟ عندها جوج لين، هادو لين. شحال عندها من كولون؟ عندها دو كولون. شحال عندها هادي من لين؟ عندها جوج لين. شحال عندها من كولون؟ جوج. واش جوج كيساوي جوج؟ وي. جوج كيساوي جوج؟ وي. دونك عندنا الحق اننا نجمعو، يعني ا بلس بي عندنا الحق اننا نجمعوها، يعني كتساوي لنا اشنو؟ كتساوي لنا كنديرو واحد زائد واحد، ها هي واحد زائد واحد، سي بيان. اشنو كنديرو؟ جوج زائد جوج، جوج زائد جوج. الوغ عاوتاني خمسة زائد صفر، وهنا ستة زائد ثلاثة. صافي، يعني هنا تعطينا جوج، جوج زائد جوج شحال؟ ربعة. خمسة زائد صفر شحال؟ خمسة. ستة زيد لها ثلاثة، ستة سبعة تمنية تسعود. صافي، سي بيان. دونك ا بلس بي شي سامبلومون ساهله، يعني هادي زائد هادي نفس لي كونفيسيون كتجمعهم. غير هنا واحد الشرط مهم، هو خاصو يكون لا ميم تيب، لا ميم تيب. اكزومبل، الا كانت عندنا هنايا خمسة واحد، هنايا تختلف. شحال عندنا من لين؟ وي جوج، جوج جوج، وي ما عندناش مشكل. ولكن هنايا شحال عندنا من كولون؟ عندنا ثلاثة، جوج كتخالف ثلاثة. دونك هنايا امبوسيبل، كتحط البروف انها امبوسيبل. صافي الشباب، دونك هادشي راه خاصك تركز فيه لانه مهم بزاف. صافي، الوغ الا جينا لا ميم شوز هادي ا، يعني ا بلس بي كيفاش تكتبها؟ راه يقدر يعطيك البروف يقول جمع لي لا سوم ديال ا بلس بي، كتقول له ان ا بلس بي ايكال امبوسيبل، بوسيبل او نو با ديفيني اكسيتيرا. صافي، ولا نو با دو سونس، يعني لا معنى لها. صافي، سي بيان. حنا نكتبو امبوسيبل، ولكن خاصك تشرح له علاش امبوسيبل. كار ا لو ماتريس ا اي دو تيوب، عندها لا تيوب ديالها تيوب. شكون تيوب ديال لا ماتريس ا؟ جوج جوج، جوج جوج. صافي الشباب، صافي نقدروا جوج فوق جوج. et B et du tube 2 fois 3 2 fois 3. صافي هادشي تقول هاكا خاصك تشرحها له علاش، لان ما عندهمش لا ميم تيب، لان هادي تيب عندها جوج وهادي جوج 3 كيتختلفوا في لا كولون. دونك هادشي ركز معاه مزيان. صافي الشباب، الوغ نحيدو هادشي. دابا نشوفوا بعض الخصائص لي سي سامبلومون بساط. دونك هاد الخصائص ديال الجمع بحالهم بحال الفيكتور، يعني ا بلس بي هي بي بلس ا، نقدروا نقلبوهم اكسيتيرا. هادوك الخصائص بساط بزاف. صافي، اكزومبل هانت عندنا ماتريس ا بلس بي،
راه هي كتساوي لنا لا ماتريس بي بلس ا. ما سي سامبل صافي مزيان. ماتريس ا هاي لا ماتريس ا بلس بي بلس ا نديرو الاقواس كتساوي لنا دونك هادي راه لا ميم شوز كتساوي لنا ا بلس نقدروا نديرو اقواس هنايا ديال بي بلس ا. يعني في الجامع ما كنلقاوش شي مشكل ماشي بحال الضرب بون كاينين خصائص خاصك تضبطهم صافي سي بيان. الوغ هنايا نكملو الخصائص ديالنا. ا زائد صفر كتساوي لنا صفر زائد ا صافي سي تري بيان. اللي كتساوي لنا هادشي كيساوي لنا ا سي بيان. خاصية أخرى ا زائد ناقص ا صافي. شحال هادي تساوي لنا؟ هادي غتساوي لنا ماتريس نول يعني كتساوي لنا ناقص ا نقدرو نقلبوها زائد ا كتساوي لنا ماتريس نول زيرو صافي. الوغ علاقة أخرى دونك لنضع واحد سكالير الشباب فوا ا بلس بي كنقدرو نفرقوها يعني لو سكالير في ا بلس لو سكالير في بي اكسيتيرا. دونك قواعد كتار سي سامبلومون. المهم لا ماتريس كيكون الجمع ولا الطرح عرف انه كنطبقوا نفس القواعد ديال لي فيكتور اكسيتيرا ما كنلقاوش مشكل في الجمع. ولكن في الضرب حاجه اخرى. دابا جيت نشرحوا لو برودوي دو ماتريس. الوغ غنشوفوا اول حاجه الشروط باش نضربوا لو برودوي. كاينين شرط مهم. شكون هو هذا الشرط؟ حنايا بغينا نديرو ا في بي سي بيان. ا عنده ا اي جي سي بيان كينتمي لي ماتريس ان بي يعني ان كتكون متعلقه ب اي و جي كتكون متعلقه ب بي صافي سي بيان. بي كتساوي لنا بي جي كا ابارتيان ا ام كا حيث بي ام. شنو كنلاحظوا؟ الا بغينا نضربوا دو ماتريس ا و بي خاصهم يكونوا كيتشابهوا. فاش هذه لا ماتريس الاولى ا اللي بغينا ا في بي نبين لكم ا في بي يعني هاد ا الاولى خاصو يكون لا نومبر دو ليني دو كولون نومبر دو كولون بي كيساوي نومبر دو لين ديال هادي اللي عندها هي بي صافي. هاهي عندها نومبر دو كولون. الكولون شحال عندها من كولون هو بي خاصو يكون كيساوي نومبر دو ليني ديال الجوجه. عادي يمكن اننا نضربوهم صافي سي بيان. يعني خاصو يكون تيب ديال هي اكزومبل هي ان بي ولا تيب ديال بي شكون هي بي ان. ما شغلناش حنايا في ان و ام يكونوا مختلفين ما كاينش مشكل. ولكن هنايا النومبر دو كولون خاصو يكون نومبر كيساوي النومبر دو لين يعني حيت كنديرو ان بي فوا بي ام يعني كتمشي بي مع ام كيعطيونا واحد لا ماتريس عندها ان ام. يعني هنايا في الضرب كنعرفوا لو ماتريس سي شنو عندها. شحال عندها من لين عندها ان وشحال عندها من كولون عندها ام. شكون اللي حدنا ام و ان هما هادو هي ام صافي. هادو كيتسالوا لا وكيبقاو كتعرف انت لا ماتريس اللي غادي تلقى شحال عندها من لين وشحال عندها من كولون صافي الشباب سي بيان. بالنسبه للضرب سي سامبلومون غنشرحوه خاصنا شي اكزومبل باش نشرحوه صافي. الوغ نبداو باول حاجه ندير شي اكزومبل. الوغ نفترضوا ا كيساوي لنا جوج واحد سي بيان. اي نقولوا اننا عندو ناقص واحد صفر واحد سي بيان. اول حاجه خاصنا نتحققوا من الشرط. الا قالك ا في بي في يعني لا برودوي ديالنا اشنو غنشوفوا بعدا؟ اول حاجه نحطوها هي جوج واحد. الوغ لو تيب ديالو شحال عنده من لين؟ عنده دو لين. شحال عنده من كولون؟ عنده دو كولون سي تري بيان. غنضربوه فاش؟ غنضربوه في شكون هو ناقص واحد صفر واحد. شحال عنده من لين؟ عنده دو لين. شحال عنده من كولون؟ عنده 3. حنايا الشرط المهم هو لو لين مع لو كولون. لين ديال الاولى لو كولون ديال الاولى عفوا مع لو لين ديال الجوج واش متساويين هكاك. دونك هذه تعطينا واحد الماتريس غادي نعرفوا الاحداثيات هذاك لو كولون لي تيب ديالها نعرفوه كيفاش هو عدد هذاك لي شاب هو جوج يعني عندها دو لين وعندها شحال من كولون؟ عندها 3 كولون
3 كولون صافي الشباب. دونك هادي هي الناتج ديالهم غادي يكون 2 لين 2 كولون. دابا كي غادي نحسبوا لا برودوي ساهل. شوف معايا كنمشيو بهذا وهاك صافي، يعني كنديرو جوج في ناقص واحد، هانتا جوج في ناقص واحد زائد صافي، وكنقزو الوحده عاوتاني واحد في واحد زائد واحد في واحد، يعني شحال غيساوي لنا؟ يعني ناقص جوج زائد واحد، يعني غادي يعطينا ناقص واحد صافي، يعني غادي يعطينا ناقص واحد. هنا راه عارفين حنايا غادي يعطينا 2 لين و3 ديال لو كونون باينين. الوغ نكملو عاوتاني بغينا هادي اللي هنايا اشنو كنديرو؟ هذا فاش في هذا، يعني هذا في هذا صافي. ها هي جوج في ناقص واحد ناقص جوج صافي، واحد في الصفر زائد صفر، يعني تعطينا ناقص جوج. سي بيان. لا ميم شوز هذا في هذا، جوج في جوج جوج جوج، واحد في واحد واحد، يعني شحال الشباب؟ 3. سي تري بيان. دابا سالينا من هاد السطر نمشيو لهاد لا لين الثانية. ها هو جوج في ناقص واحد ناقص جوج، واحد في واحد واحد في واحد هي زائد واحد، يعني شحال تعطينا؟ تعطينا ناقص واحد. راه لا ميم شوز بما أنها تعطينا نفس النتائج. دونك جوج في ناقص هذا هي ناقص جوج، هذه في واحد هي ناقص جوج، جوج في واحد جوج، جوج في واحد هي جوج، جوج في واحد جوج، واحد في واحد واحد، جوج زائد واحد 3. ها هو هادو النتائج سي سامبلوم. اشنو كنديرو؟ كنديرو هاد لا لين في لا كولون، لا لين الثاني في لا كولون جا، لا لين الاول في لا لين في الكولون الاول، لا لين الاول في الكولون الثاني، لا لين الاول في الكولون الثالث اكسيتيرا. عرفتي كيجيو لهنا لا لين الجوج في الكولون الاول، لا لين الجوج في الكولون الثاني، لا لين الجوج في الكولون الثالث اكسيتيرا. كنضربو لا كونفيسيون كنديرو الجمع. هكاك سامي شي حاجه بسيطه بزاف. المهم خاصو يتحقق الشروط ديالنا، حيت شحال من بروف كيقول لك دونك نتايا كيعطيك اكزومبل. نعطيو حنا شي اكزومبل، كيعطيوك اكزومبل نحيو هذا، نعطيوك اكزومبل كتساوي لنا واحد واحد جوج، واحد صفر واحد، واحد ناقص واحد صفر، ياك الشباب. اي نقولو بي، عاطيك بي كتساوي لنا، ركز معايا، بي كتساوي لنا اكزومبل ناقص واحد ناقص واحد واحد، واحد صفر واحد. سي بيان. كيقول كالكولي في بي، في بي سي سامبلومون اول حاجه هي هادي، هي واحد واحد جوج، واحد صفر واحد، واحد ناقص واحد واحد. كتكتب لها التيب ديالها، التيب ديالها شكون؟ شحال عندها من لين؟ عندها 3 د لين. شحال عندها من كولون؟ عندها 3 كولون. ما عندناش مشكل. فوا غنشوفوا الاخرى شنو عندها. الاخرى ناقص واحد ناقص واحد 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 صفر واحد. شحال عندها من ليني؟ عندها جوج. شحال عندها من كولون؟ عندها 3. الشرط المهم وهو ان لو كولون ديال الاولى، لو كولون ديال هو هذا، خاصو يساوي لنا لو لين ديال يعني ما تحققش. يعني هنايا بلا ما تحسب له ما والو، غتقول له في بي نو با ديفيني امبوسيبل اكسيتيرا. صافي في بي نكتب انايا نبدلو شويه التعريف، نو با ديفيني، نو با ديفيني. صافي الشباب، نو با ديفيني سي تري بيان. خاصك تشرح له علاش، ماشي تكتب له نو با ديفيني وتمشي بحال لا. لان nombre نكتبها حنايا nombre de colonnes ياك de A، nombre de colonnes de A هو 3 et كيخالف est différent صافي est différent de nombre de lignes de B، nombre de lignes de B هاي. ولا كتكتب له 3 كتخالف الزيرو، 3 كتخالف الزيرو، ولا هاد الجملة باش انك تبين له انك فاهم مزيان الكور. سي تري بيان. الوغ نحيو هادشي نكملو الشرح نتاعنا. الوغ شوف معايا مزيان. الوغ نكملو الكور ديالنا. وصلنا للرومارك. دونك سي بي كتخالف بي دو دونك هاد الرومارك كاملين غالطين. صافي الشباب. دونك ركز معايا هنايا في بي ماشي ديما تعطينا بي في دونك ماشي ديما، يعني اغلبيه ما كتعطيش انها كتساوي بي في ماشي بحال الجمع كنا كنقولوا بلس بي
كتساوي لنا بي بلس ا. ما كنلقاوش مشكل لانه جمع الا بدلناهم، ولكن في الضرب كاين المشكل. في الضرب ماشي ديما ما قلتلكش انا توجور ما كتساويهاش، ولكن ماشي ديما كتساويها. نعطيو شي اكزومبل انها ما كتساويهاش. نعطيو الاحداثيات ديال ا كتساوي، نزربو شويه، واحد واحد جوج، واحد صفر واحد، واحد ناقص واحد صفر، ياك. و بي غنعطيو الاحداثيات ديالو هي ناقص واحد ناقص واحد واحد، واحد صفر صفر واحد، واحد صفر واحد، صفر واحد صفر واحد واحد صفر. صافي، ها هي عندنا ا وها هي عندنا بي. دابا اش غنديرو ا في بي ونشوف شحال غتساوي لنا ا في بي. دونك هادشي خاصو يكون مضبوط، يعني كنضربو هاد لاين في لاكولون الاول، واحد في واحد ناقص واحد، واحد في واحد واحد، وجوج في صفر صفر، ناقص واحد زائد واحد صفر. سي بوان فينال. الوغ غنمشيو عاوتاني للسطر الثاني، واحد في واحد ناقص واحد، واحد في صفر صفر، وجوج في واحد جوج مع ناقص واحد، جوج مع ناقص واحد يعني واحد، جوج مع ناقص واحد واحد، واحد في واحد واحد، واحد في واحد واحد، جوج في صفر صفر، واحد زائد واحد جوج. صافي الشباب. عاوتاني هنايا واحد ناقص واحد، ناقص واحد، صفر في واحد صفر، واحد في صفر صفر، يعني بقات لنا ناقص واحد. الوغ نبدا نكملو، واحد في ناقص واحد ناقص واحد، صفر في صفر صفر، واحد في واحد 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 زائد ناقص واحد يعني صفر. الوغ نكملو هادي في هادي، دونك كتعطينا واحد، دونك ناقص جوج ناقص واحد صفر. صافي، غنزربيو شويه، و بي دو ا كتساوي لنا، نحطوها اون ديريكتومون، بي دو ا يعني غادي نبداو من هنا، وهذا لا لين وهذا لا كولون اكسيتيرا، تعطينا ناقص واحد ناقص جوج، هذا في هذا مع هذا يعني ناقص ثلاثة. دونك كما كتشوفوا انها ما كتساويهاش، جوج واحد صفر واحد. دونك عاودوا راجعوها نتوما تشوفوا واش صحيحه. دونك المهم هو ان ا، كنلاحظوا ان ا بي كتخالف بي في ا، دونك سي بيان. صافي الشباب، دونك هنا ركز معايا، قبل بعدا ما كنديرو الضرب كنتاكدوا بعدا واش ممكن الضرب، راه نسيت ما درتهاش. عندنا ثلاثه د لانين فوا ثلاثه د لي كولون، عندنا ثلاثه د لانين فوا ثلاثه د لي كولون، واش لي كولون كيساويو لانين؟ وي صحيحه. دونك النتائج اللي غادي نلقاو هي 3 في 3، دونك غنلقاو 3 في 3 غنلقاو 3 في 3. صافي الشباب، دونك هادشي راه خاصو يكون مضبوط. هادي كتسمى ماتريس كاري، علاش؟ لان عندهم نفس النومبر دو لي كيساوي النومبر دو كولون، وهادشي شرحناه في الحصه الفايته. دونك الاسماء وداكشي خاصكم ضبطهم. الوغ الا كانت ا سي ا بي كتخالف بي دو ا، دونك هاد القوانين ما صحاحش. صافي، شوف معايا، ا بلس بي او كاري، هذاك تمشي تقول له ا او كاري بلس جوج ا بي كتساوي بلس بي او كاري، هذه خاطئه ما كتساويهاش. ا موان او بي او كاري يعني متطابقه، دونك حتى هي خاطئه ما كتساويهاش. ا بلس بي فوا ا ناقص بي راه ماشي هي ا او كاري ناقص بي، خاطئه. صافي، دونك هادشي خاصك تركز معاه. الا كانت ا في بي كتساوي صفر، هذا ما كيعنيش ان ا كتساوي صفر او بي كتساوي صفر، يعني داكشي كنا كنخدمو في الماط، دونك راه ما كيطبقش على لو ماتريس في الضرب. صافي الشباب، الا كانت ا في بي كتساوي لنا بي في ا يعني نفس ا، يعني مضروبين في بي مضروبين في سي، ما كيعنيش ان هاد بي كتساوي لنا سي اكسيتيرا. دونك هاد الخصائص ما خاصكش تطبقهم، لان علاش كتبتهم؟ لان شحال من واحد كيطبقهم. الوغ نديمونطريو هادي، نعطيو شي اكزومبل ان ا في بي كتساوي صفر، ولكن ا و بي ما كيساوي لنا صفر. صافي، اكزومبل ا عندها جوج ستة واحد ثلاثة، اي بي عندها ثلاثة ناقص تسعود ناقص واحد ثلاثة. صافي، سي بيان. غنديرو ا في بي، يعني غادي نديرو ا، شوف واش ممكن بعدا الضرب، يعني جوج في جوج، هنا جوج في جوج، دونك عندهم نفس لا لين نفس كولون، دونك تعطينا جوج في جوج، يعني ا في بي ا تعطينا دو فوا دو. صافي، هادشي خاصو يكون مضبوط. الوغ ا يعني غنديرو جوج في ثلاثة يعني ستة، ستة في واحد ناقص ستة يعني صفر. صافي، جوج في هذا جوج تسعود هي ناقص تمنطاش
3 في 6 هي بلس 18 تساوي لنا 0. 1 في 3 3. 3 في هذا هي ناقص 3 يعني هذا عطينا 0. 1 في 9 هي ناقص 9. 3 في 3 هي بلس 9 يعني 0. كما كتلاحظ ان ا ماشي هي 0 و بي ما كتساوي لنا 0 ولكن الضرب ديالهم ساوى لنا 0. يعني هذا ما كيعنيش الا كانت ا في بي كتساوي 0 هذا كيعني ان ا و بي خاصهم يساويو 0. دونك سي بيان صافي الشباب. لان شحال من واحد كيقول له ا في بي كتساوي 0 كيقول له اذا ا كتساوي 0 و بي كتساوي 0 اكسيتيرا. دونك خاطئه هذه. الوغ صافي هادشي اللي عندنا. دونك هنا واحد الرومارك مهمه. ا في بي بلس بي كنقدروا نشروها كنديروا ا في بي بلس ا في سي. صافي عندك ماشي تقلبهم دير بي في ا دونك خاطئه. دونك راه الترتيب مهم في الضرب. سي في ا حسبتيهم هاد دو ماتريس عاد ضربتيهم في بي كيساوي لا ميم شوز. الا خليتي سي وحسبتي ا في بي وضربتي سي في ا بي صافي الشباب سي بيان. الا كانت عندنا او كاري او كاري اكزومبل ا عندها الإحداثيات 4 ناقص 3 ناقص 1 2 6 7. صافي إلا درتي لها أو كاري ما كيعنيش هادشي دير له أو كاري أو كاري أو كاري أو كاري. شحال من واحد كيديرها لا خاطئة هاد الكتابة. صافي أو كاري كتغدها أ في أ كتساوي لنا أ الأولى هي 4 ناقص 3 ناقص 1 2 6 7 وكتضربها في 4 ناقص 3 ناقص 1 2 6 7 وكتحسب. صافي نشوفو بعدا واش ممكنه ولا لا. شحال عندها من لا لين عندها دو لين وشحال عندها من كولون عندها 3 كولون. هادي شحال عندها من لين عندها 2 وعندها 3 كولون. يعني هنا لو كولون ما كيساويناش لي لين. يعني ا او كاري سي امبوسيبل ولا نو با ديفيني ولا نو با دو سونس يعني لا معنى لها. نكتبوا لها تعريف اخر pas de سين عفوا سين pas de سين يعني لا معنى لها في سونس سين. سي تري بيان. الوغ كار في هذا المثال 3 كيخالف لنا جوج. دونك انت كتكتبها له. دونك كتقول له لو نومبر دو كولون دو ا ما كيساويناش نومبر دو اي ديفيرون لو نومبر دو لين دو ا نسمي سامبلومون داكشي علاش امبوسيبل. صافي الشباب. دونك حنا تطرقنا لهاد البارتي. نتمنى انكم ضبطوا المسائل ديالكم. بالنسبه للكور الثاني هذه هي البارتي الثاني. اللي ما شافش البارتي الاولى يمشي يشوفها. الوغ بالنسبه للناس اللي بغاو يشاركوا معنا في العرض مرحبا بكم. تقدروا تواصلوا معنا تصيفطوا لنا ميساج في الواتساب سي سامبلومون.